قال سننظر أصدقت أنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قال يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان إنه من سليمان قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان إنه من سليمان إنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي